هذا صباط بيوما عمره 33 سنة من عام 90. كنت عامل ماتشوات، ماركيت بيه زوز بونتو في Coupe d'Afrique clubs champions. هذا خدمته مع النادي الافريقي، خدمت بيه، توجت بيه، استحفظت عليه 33 سنة. توا نحب نشارك بيه معناها في اللطخة واللي يستحقوا معناها باش يخلي souvenir، ان شاء الله مبروك عليه.